الخبر الثاني معنا هلأ فهو عن شيرين عبد الوهاب. شيرين عبد الوهاب هي أحد أهم الفنانات بمصر واللي دايماً بتواجه مشكلة بكلماتها وحديثها العفوي يلي بتقوله بدون تفكير، وهي المرة كثرة المرات اللي دخلت فيها شيرين بمشاكل مع المتابعين بسبب تصريحاتها العفوية. آخر تصريح إلها كان على مسرح موسم الرياض الترفيهي، وصفت فيه منتقداتها بالعوانس بعد ما مدحت الرجال، لكن استخدام شيرين لهذا المصطلح الغير محبب جعلها بمواجهة الجمهور مرة أخرى. خلونا نشوف شو قالت شيرين بداية وبنرجع لنتابع حديثنا. نادي بيحبها حبيبي وسام حبيبي. المرة اللي فاتت زعلوا وعملوا هاشتاج عشان قلت للستات تسمع كلام الرجالة. طب الرجالة دول عسل وسكر. مش عارفه ايه اللي مزعلهم في كده، اكيد اكيد دول شويه عوانس. كلمات شيرين الأخيرة أشعلت حالة من الجدل على مواقع التواصل الاجتماعي، بين من نقد شيرين وبين من دافع عنها وشاف إنه الموضوع مجرد مسحة. خلونا نستعرض بعض التعليقات. أول تعليق معنا من الإعلامية منى أبو سلمان اللي علقت على الموضوع وقالت: اسمعي كلام زوجك، لا تسمعي كلام زوجك، يبوس إيدك، تغسلي قدمه، إحنا مالنا، كل واحد ينام على الجنب يلي بيريحه. أما التعليق الثاني كان من سارة عبد العزيز اللي قالت: ما أدري شو اللي زعجكم في كلامها، واضح إنها تمزح وتتكلم بعفوية، سيبوها في حالها. أما الحساب باسم صاحبة المعالي صار يعلق على تويتر وقال: دايم تشطح وتوديها ورا، عمرها ما تكلمت مرة إلا جابت العيد، ليتها تسكت أحسن أو تستعين بمين يعرفها الكلام. أيضا الإعلامي السعودي مجاهد الأميري علق على المحادثة وقال: شيرين بالرياض مميزة كالعادة بعفويتها وإلى حرية الحديث والتصريح لطالما لم يكن فيه خطأ على أحد، وكلامها دايما فيه من المزح الكثير بلا حساسية. ننتقل لخبر جديد معنا على الترند على فولو أب. أيضا واحد من الفيديوهات المتداولة على وسائل التواصل الاجتماعي لاقتحام كلب ملعب كرة قدم بمباراة الدوري المكسيكي بين بوماس وتشاخيرا. الكلب ما اكتفى بس باقتحام الملعب، بس توجه للاعبين ليطالبهم بالتفاعل معه. خلونا نشوف الفيديو مع بعض. En el Twitter para Edgar Felipe, Ángel. Para Sergio García, para Mark ingresó, mira nada más la mascota del equipo. Ese es bien perro. ¡Qué bárbaro! Ingresó la mascota del equipo y mira ahí al picolín le estaba haciendo circo, maroma y teatro, ¿eh? Aguas, aguas. Vámonos, mira, pero no, pero fue y lo acarició, fue y hasta le movió picolín. La colita. ¡Qué bonito, qué bonito, qué barbaridad! Bueno, pues se vale de todo y mira, ya se lo lleva el coba y hasta con besos se va y todo.